بسم الله الرحمن الرحيم. مكملين مع بعض في العروض التقديمية من جوجل أو جوجل سلايدز بالعربي. كنا بنتكلم على العناصر اللي ممكن أضيفها في السلايدز بتاعة جوجل سلايد، الشرايح في العروض التقديمية من جوجل، إيه الحاجات اللي ممكن أضيفها في الشرايح بتاعتي. فكنا اتكلمنا عن الصورة ومربع النص والصوت والفيديو. دلوقتي هتكلم على الشكل. أنا هتكلم دلوقتي على حاجتين مع بعض، على الشكل وعلى الخط، الاتنين متصلين ببعض فأنا هتكلم عليهم مع بعض. أول حاجة الشكل، طبعا ممكن أخش من قائمة إضراب وشكل، وبعدين عندي في 4 قوائم كل قائمة فيها أشكال مختلفة. ولو في التول بار أنا عندي الأيقونة بتاعة شكل برضه بيطلع منها ال4 قوائم المختلفة، وعندي القائمة بتاعة الخط أو اللاين بيطلع منها خط وسهم وكذا اختيار. دلوقتي هتكلم على الأشكال، وليكن إن أنا عايز آخد شكل، والشكل ده مثلا هيكون مربع، فأنا عملت سيلكت كده، اخترت المربع، بدوس وبقف بالماوس وبعمل الحجم المربع زي ما أنا عايز وأبعاده زي ما أنا عايز. أنا مثلا عايزه كده. الديفولت طالع لي إن المربع لونه أبيض، بس مجرد إن أنا كده عامل سيلكت على المربع بيظهر لي الخيارات بتاعة المربع ده، إن أنا ممكن أعمل لون الخلفية بتاعي مثلا، وليكن إن أنا عايز أغيره أخليه أزرق بالشكل ده. وهنا معمول إن الحد بتاعه أو البوردر بتاعه، معمول إن الحد بتاعه والبوردر بتاعه زي ما انتوا شايفين كده لون رمادي شوية. ممكن أقف هنا واختار لون الحد واختاره زي ما أنا عايز. أنا عملته كده أصفر بس هو مش باين، عشان عرض الحد ممكن أكبره كده أخليه 4 بكسل، فجاء ظهر لي الحد أهو بتاع المربع اللي أنا عامله أو المستطيل اللي أنا عامله. أنت بقى بتقدر تتحكم في كل حاجة كالعادة. عندك ده التخن بتاع الحد، وده الحد نفسه إذا كان سوليد كده أو إذا كان منقط. طبعا أنت لو مش عايز حد خالص بتعمله رفيع خالص، ممكن تخلي لون الحد نفس اللون اللي انت اخترته للمربع، فبيظهر كده ان هو ملوش حد. تقدر برضو تقف وتكتب. انا عملت كده عليه دبل كليك وهكتب اي كلمة جوه المربع بتاعي، واقدر اعمل سيلكت كده للكلام واتحكم في الفونت بتاعه، في الفونت بتاعي براحتي خالص. انا كده بغير الفونت بتاعي بالشكل اللي انا عايزه، واقدر طبعا برضه اغير اللون بتاعه، وليكن أنا أريد بالشكل ده كده. طبعا أقدر أرسم كذا شكل مع بعض، مش لازم شكل واحد، ممكن أرسم كذا شكل. برضه نفس الفكرة، على طول أقدر أتحكم في كل حاجة، أتحكم في لون تعبئة. نفترض إن أنا عايزه بالشكل ده، أقدر أعمل شكل كمان، وأقدر أختار، وأقدر أعمل مثلا وأنا واقف على الشكل ده أعمل له نسخ، بعدين أعمل لصق فعمل شكل تاني. ممكن الشكل التاني أحطه أنا كده، بعدين أعمل له لون تاني. أقدر آخد كوبي تاني وأعمل لزق تاني. كده أنا عملت شكل مثلا من أشكال اللي ساعات بتستخدم كده، اللي فيها كذا جزء ماشيين في اتجاه معين كده. أنا أقدر أعمل كليك وأختار الأشكال دي كلها مع بعض وأتحكم فيها كلها مرة واحدة، وممكن برضه أتحكم في حجمها مرة واحدة.
طبعا عشان هما 3 أشكال فالإيه ظهر كده إن هما بعدوا عن بعض شوية. وأقدر أكتب في كل أقدر أعمل دبل كليك كده وأكتب في جوه الشكل اللي أنا عايزه. برضو أتحكم في الفونت بتاعي وأتحكم في اللون بتاعي زي ما أنا عايز. برضو بكتب كلمة تانية وهكذا. عايز أنسخ على طول مثلا يعني بقدر أتحكم فيهم زي ما أنا عايز. وعندي برضو نفس الفكرة في اللاينات. أنا عندي ممكن أرسم خط، يعني ممكن أجيب خط كده وأرسمه. نلاحظ إن أنا لو عايز طبعا لو عايز أرسمه كده لوحده في مكان لوحده أهو برسمه. بتحكم بقى في برضو في العرض بتاع الخط بتاعي واللون بتاعي، إذا كان منقط ولا متصل. بعدين النهاية بتاعته البداية بتاعته تبقى شكلها ازاي والنهاية شكلها ازاي. طبعا أنا رسمته كده من فوق لتحت، فدي البداية. في البداية بتاعته إذا كنت عايزها نقطة ولا سهم وشكل معين من الأسهم بالطريقة ديت، أنا نفترض إن أنا عايزه كده. وهاجي في النهاية بتاعته أنا عايزه يكون على هيئة سهم بالشكل ده، فاتعمل أهو. ممكن بعد كده أجي أنقله في المكان اللي أنا عايزه. أنا جيت مسكت النقطة اللي فوق خالص الزرقاء ديت وعملت عليها سيلكت، فأقدر أتحكم إن أنا أخليه مثلا بشكل أفقي أو بشكل مايل بالشكل ده. ولو جيت مشيت بيه عند المستطيل اللي أنا رسمه بتظهر المستطيل كده 4 نقط. ممكن أربط السهم ده عند نقطة منهم، وليكن لو جيت عملت لها هنا فالسهم اتربط بالنقطة ديت، وجيت أمسك النقطة التانية اللي في الناحية التانية وبعدين هاجي عند الشكل ده وأرميها عند النقطة دي، فأنا كده عملت زي سهم متجه من المستطيل متجه للشكل التاني. وأقدر أعمل لهم سيلكت هما التلاتة كده مع بعض وأحركهم برضو زي ما أنا عايز مع بعض. طبعا موضوع الأشكال ده برضو مهم لو أنت عايز ترسم شكل معين أو عايز ترسم دياجرام أو سلسلة معينة تعملها أو أي شكل من الأشكال أنت تعمله بقى براحتك مفيش مشكلة. أنت عندك لو بصيت في القوائم بقى هتلاقي فيه هنا أشكال مبدئية كده كبيرة كتير يعني ممكن تستخدمها. عندك حاجات اهي بتاعت معادلات واللاينات نفسها برضو. لو جيت استخدمت اللاينات هتلاقي في لاين منحنى وحاجات سهم وخط وحاجة متصلة مثلا ما بين نقطتين. يعني انت مثلا لو عايز تاخد ده وبعدين ابتدي من النقطة ديت واعمله على النقطة دي مثلا بالشكل ده. واقدر نفس الفكرة برضو زي عادي جدا اقدر اتحكم في اللون بتاعه وفي العرض بتاعه. ممكن بقى تعمل انت برضو سهم مثلا من هنا بيرجع لهنا. يعني بنوريك ازاي الحاجات ممكن تترسم. ارسم اهو سهم، السهم ده هرسمه من النقطة دي. طبعا بشكل غير منطقي شوية، يفضل نرسم اللي هو المنحنى مثلا بالشكل ده. وليكن هو رسم منحنى بالشكل اللي أنا عايزه. تقدر بقى ترسم تقدر ترسم أي أشكال أنت عايزها وتتحكم في حجمها وفي أماكنها وتكتب كلام زي ما هو كده مكتوب فيها.
ممكن ترسم بقى، عايز ترسم دايجرام زي الدايجرامات اللي بترسم مثلا اللي بيبقى فيها شكل بيتفرع لشكلين أو تلاتة، وكل شكل منهم بيتفرع لكذا شكل أو بيبقى تحتيه شكل واحد. تقدر الكلام ده كله ترسمه وتكتب جواه اللي أنت عايزه، وتتحكم في الألوان وتتحكم في كل حاجة فيه بكل بساطة. برضه كالعادة في خيارات التنسيق موجودة لكل شكل، هتلاقي بقى فيها الحجم والتدوير بتاعه، وهتلاقي فيها مكانه جوه السلايد، هتلاقي فيها النص جواه عامل ازاي. طبعا هنا مفيش نص، نعمل سيلكت ده عشان نشوف كده النص. عندك المسافة البديهة من اليسار ومن اليمين، لو جه هنا مثلا عايزه مثلا يعني يتحرك لليمين شوية، عايزه يتحرك للشمال حركته شوية، هاجي هنا برضو نفس القصة، عايزه يتحرك للشمال شوية وهكذا. عندك نفس القصة، هتلاقي التظليل ده هيعمله للشكل كله. يعني أنا مثلا لو الشكل كله عايز أعمله شادو، والشادو ده هديله لون وليكن لون أبيض. أقدر برضه أتحكم في الشفافية بتاعته وفي الزاوية وفي المسافة، نفس الحاجات اللي احنا كنا بنتكلم فيها قبل كده، هي طبعا مش عارف أشرحها تاني. برضه تقدر تعمل له انعكاس زي ما تحب. كل مربع بقى تقدر تتحكم في خيارات التنسيق بتاعته بشكل منفصل. حتى برضه الأشكال السهم والكلام ده كله ليها خيارات تنسيق برضه تقدر تتحكم فيها. وليكن تبقى بالشكل ده، براحتك بقى خالص. تقدر تتحكم في كل شكل زي ما انت عايز، وترسم دياجرامات وترسم أشكال توضيحية مختلفة في العرض بتاعك أو في البرزنتيشن بتاعتك. وإن شاء الله نتقابل في الفيديو الجاي.